يا اخي، هالسنة بعنا الكمونات، والله ما طلع لنا شيء منهم يا اخي. ابو هذا بدنا نروح عن دين للدكان، وهذا لابو البذار. السلام عليكم. عليكم السلام. السلام عليكم. الله لا جاب القلق ان شاء الله. ليش يا؟ خير خير، ايش عندكم؟ ما عندنا شيخ، مأمن مصاري، صاير مصاري كثير. إيه، ما اما المصاري هذا بدي اروح انا ابني ليش اسمه عدي. من؟ عدين منو؟ دكاكين وحق البذار وهنيه. وين دكاكين؟ وين حصلنا عجل؟ موتوركم كل النهار طايرين بنزين بنزين، ما عاد إيه، عليكم تعرف بنزين. خيو، مصروف الشباب. يا عاد والله لو مثل شباب العالم انتم، والله ماني زعلان، اصرفوا وخذوا. وبدنا نروح على المانيا جاد، لازم لنا مصاري. انت بدك تروح على المانيا؟ ترجع وجه المانيا تروح على المانيا. العالم كلها راحت، امل مستقبلهم كلها راحت وضبطت الوضع، بس نحن ظلينا هنا. بيت ابو درغام لحاله ظلينا، كل الشباب راحت. يا ابن، اليوم بيت ابو درقام يختلف عن العالم، فهمت علي؟ شباب العالم شوف شنو. ما أنا أحسن من العالم. بالتليفونات راكبين الموتور وطايرين، ما أقدر استفيد منكم شيء. دعك موسم الكمون راح كله من وراكم. المانيا. ولا انت وجهك وجه المانيا. لا وجه المانيا، والله زودت كثير، زودت كثير. لا لا لا، مشان ابو درغام خلص. متبري منك يا كلب.